عسلامة، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. جيتكم بعد غيبة طويلة. كما تعرفوا جو الصيف، جو السخانة، جو التحويس، الخرجة، واحد يبعد شوية من الكوجينة كما تعرفوا. سخونة والواحد قد ما يلقى دبارة يلقاها اليوم، غدوة يعاود يلوج في دبارة أخرى، يعني يحيل شوية. فعلى ذاك واحد ياكل البرة، يتفرهد، يخرج. هذاك هو الصيف، هذاك هو جونا. فقلت علاش لا ن partager معكم دبارتي لليوم. أنا عملت لحم مفور وعملت معاه طاجين وسليطة مشوية. هذه اللي مازلت حايرة، bien sûr ديما نقول لكم اللي مازلت حايرة، اللي في خاطر في الصيف بصراحة واحد يحير برشا. حبيت كما قلت لكم ن partager معاكم، كيف كيف partagيت معاكم وين عديت الصيف نتاعي، وين خرجت، وين مشيت، شنو عملت. Les vidéos كم مقسم، هو هذه partie الاولى، باش نهبط لكم partie ثانيه. Bien sûr كان عجبكم ما تنسونيش من ال j'aime، ما تنسونيش من l'abonner. نعرف بديت ما نعرفش الفيديو، خاطر واحد كي يبدا قلة وين باش يطلع. ماذا بيا تعاونوني بال j'aime ات ويعطيكم الف صحه. فوحت اللحم متاعي، فوتكم بالكلام، فوتكم déjà بالكلام. فوحت اللحم كليل وزعتر وملح وشوية زيت زيتونه، وحطيته في ال papier aluminium، وبعد حطيته هنا يتفور في الكسكاس والماء يسخن. لا اله الا الله محمد رسول الله. لان عملت طاجين انا حضرته قبل معاكم، ما يمنعش هكا نعاود نعطيكم les ingrédients. انا عملت تختوخ، حطيت شوية بطاطا، شوية بطاطا مقليه، موتزاريلا، عظم، قوطة، الجبن اللي عندك تحب تحطه. Bien sûr ديما نقول لكم حطوا اللي تحبوا تاكلوه. هذه كانت دبارتي، اللحم مفور كما قلت لكم، طاجين وسلطة مشوية انا راني محضرتها من قبل. ان شاء الله الفيديو يعجبكم وتتبعوه للاخر. كما قلت لكم كي نقعد برشا ما نهبطش الفيديو تطيح المشاهدات، فماذا بيا تحطوا لي j'aime باش يعاود يطلع الفيديو لبرشا ناس، وان شاء الله يعجبكم. وهكا كان صحن التقديم متاعي، ان شاء الله يعجبكم وصحة بالشفاء ليا وليكم. السلطة مشوية جبتها من ال congélateur، يعني كانت باردة شوية، هكا حليتها وزدتها شوية زيت زيتونة. ويوم جديد قصدت ربي للحمامات. مشيتش نعدي ال vacances متاعي، انا قسمتها على 2 semaines. حبيت نجرب deux hôtels. هذه للا البية في الحمامات بحذا كارتاج لاند، مقابلو لا اله الا محمد رسول الله شيشخان، وراه البحر، يعني موقع طيارة على الاخر، اوتيل طيارة. حبيت ن partager معاكم الاوتيل من الداخل قداش عجبني. اتفرجوا للاخر وان شاء الله يعجبكم. حبيت نعمل بكم دورة كيف كيف في ال chambre. اوتيل نظيف على الاخر، نظيف برشا. الصورة ولا الفيديو ماهوش باش يوصل لكم كيما الانسان يشوف حاجة directe، mais حاولت نوصل لكم le maximum باش نوريكم النظافة، باش نوريكم كيفاش ال chambre من داخل حلو على الاخر. باهي juste نصيحة صغيرة حبيت نقولها لكم. انا كي عملت réservation في الاوتيل، مشيت عملت دورة بالكدا، شفت ساعة في الفيسبوك des agences وعملت دورة. حبيت نقول لكم كنصيحة، ما تمشوش من أول مرة ولا تعملوا réservation من أول مرة، لا، اسألوا مرة واثنين وثلاثة، خاطر نفس l'hôtel كل agence والسوم متاعها، كل agence وكيفاش تتعامل مع l'hôtel كحد ذاته كحد نفسه. يعني اعملوا دورة بالكدا خاطر باش تلقوا سوم معقول، سوم معقول يعني في المتناول، اما لازمكم تتعبوا في النهار هذاك شوية. هكا هذاك l'hôtel الشيشخان حبيت نوريهولكم. كما قلت لكم اعملوا دوره، ما تاخذوش من l'agence الاولى، خاطر هو نفسه باسوام كل واحد والسوم متاعو. يعني juste حبيت نحل القوس هكا هذايا. لنا امي نسيت كالعادة حاجة قلت علاش لا، كان هبطنا قضينا déjà، خذينا لي الحاجات الناقصة، وحبيت ن partager معاكم هكا شوية des articles، وان شاء الله كما قلت لكم الفيديو يعجبكم وتابعوه للاخر. اوك اللي حابة تاخذ حاجة souvenir من تونس تتفضل، مرحبا بها. حاجات حلوة تقعد تذكار، تقعد حاجة ما اخذتها من تونس، que ce soit انت تعيش لنا ولا que ce soit مروحة تعيش لبرا. حاجات حلوة، حاجات مزيانة من بلادنا المزيانة. قعدت نصور لكم برشا في الديكور خاطر بصراحة شدني، ونحب الحاجة المزيانة اللي تملى العين، وهي حاجة مزيانة effectivement. بالنسبة لل service طيارة على الآخر، ما شاء الله. ال choix متاع الماكلة كيف كيف موجود، موجود من الدجاج للحم للحوت. ال choix تلقى ماكلة باهية، ماكلة نظيفة، كيف كيف piscine نظيفة، animation باهية موجودة. يتبقى. مش برشا، يعني l'animation بالنسبة للصغار حسيتها مش برشا، يعني ما فماش جو برشا. وفي ال piscine ما ثماش برشا العاب، راهو مش كيف ما تمشي لوتلة اخرين، هذا ما فيهوش العاب، يعني juste هكا يلعبوك هما pas plus. يعني animation في ال piscine. لنا السهرية في الليل، كل حاجة حبيت نبارطاجي منها شوية شوية. Bien sûr كان عجبكم تحبوا تمشوا هكا تكون عندكم فكرة، سواء سنة ولا العام الجاي كان حينا ربي وحيتنا بقدرة. À présent claquer du bec, en secouant vos plumes avec beaucoup plus d'entrain. C'est la danse des canards, c'est dément et c'est bizarre, c'est terrible comme tout, c'est dingue, c'est cool. Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant, pliez les genoux, redressez-vous, tournez, c'est la fête. Bras dessus, dessous, comme des girouettes. C'est super chouette, c'est extra fou. C'est la danse des canards qui, en sortant de la mare, se secouent le bas des rames et font. Faites comme les petits canards, et pour que tout le monde se marre, remuez du popotin. C'est la danse des canards, les gamins comme les loupards vont danser ce gai refrain dans tous les coins. Ne soyez pas en retard, car la danse des canards, c'est le tube de demain. كان وصلتوا لاخر الفيديو ما تنسونيش من ال j'aime، وان شاء الله الفيديو يعجبكم، واستنوني في فيديو قادم وفي اوتيل واحد اخر وفي اوتيل جديد وفكرة جديدة وافكار جديدة وحاجة مزيانة.